كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر ذكر الموت وينصح بذلك ويأمر به. روى الترمذي وابن ماجه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أكثروا ذكر هذه اللذات. وروى البزار عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على قوم وهم يضحكون فقال صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هادم اللذات. أحسبه قال صلى الله عليه وسلم: فإنه ما ذكره أحد في ضيق من العيش إلا وسعه، ولا في ساعة إلا ضيقه عليه. وروى ابن ماجه عن البراء بن عازب رضي الله عنه أنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة فجلس صلى الله عليه وسلم على شفير القبر فبكى صلى الله عليه وسلم حتى بل الثرى، ثم قال صلى الله عليه وسلم: يا إخواني لمثل هذا فأعدوا. وروى الترمذي عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذهب ثلث الليل قام فقال: يا أيها الناس اذكروا الله. جاءت الراجفة تتبعها الرادفة، جاء الموت بما فيه. وروى الحاكم في مستدركه عن أبي عبد الرحمن السلمي أنه كان من المدائن على فرسخ، قال: فجاءت الجمعة فحضرها فخطبهم حذيفة بن اليمان رضي الله عنه فقال: يا أيها الناس، إن الله عز وجل يقول: اقتربت الساعة وانشق القمر، ألا وإن الساعة قد اقتربت، ألا وإن القمر قد انشق، ألا وإن الدنيا قد آذنت بفراق، ألا وإن المضمار اليوم والسباق غدا. قال: فقلت لأبي: أيستبق الناس غدا؟ فقال: يا بني إنك لجاهل، إنما يعني العمل اليوم والجزاء غدا. قال: فلما كانت الجمعة الأخرى حضرنا فخطبنا حذيفة رضي الله عنه فقال: إن الله عز وجل يقول: اقتربت الساعة وانشق القمر، ألا وإن الدنيا قد آذنت بفراق، ألا وإن المضمار اليوم والسباق غدا، ألا وإن الغاية النار والسابق من سبق إلى الجنة. وروى الطبري في تاريخه بإسناده إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه أتى المقبرة فقال: السلام عليكم أهل الديار الموحشة والمحال المقفرة من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أنتم لنا سلف ونحن لكم تبع، وعما قليل بكم لاحقون. وروى ابن عساكر في تاريخه عن علي رضي الله عنه أنه انصرف إلى المقابر فقال: يا أهل القبور، يا أهل الضيق والوحدة، يا أهل الظلمة والوحشة، أما الديار فقد سكنت، وأما الأموال فقد قسمت، وأما النساء فقد نكحت. هذا خبر ما عندنا، فما خبر ما عندكم. ثم التفت إلى أصحابه وقال: أما إنهم لو أذن لهم في الكلام لقالوا إن خير الزاد التقوى. رأى الحسن البصري امرأة تبكي خلف جنازة تصيح فتقول: وأبتاه مثل يومك لم أره. فقال الحسن: بل أبوك مثل يومه لم يره. وقال سليمان بن عبد الملك الخليفة لأبي حازم: يا أبا حازم، ما لنا نكره الموت؟ فقال له: لأنكم عمرتم الدنيا وخربتم الآخرة، فأنتم تكرهون أن تخرجوا من العمران إلى الخراب. وبكى أبو إدريس الخولاني عندما حضرته الوفاة، وكان زاهد الشام وعابدها وواعظها، فقيل له: ما يبكيك؟ قال: أبكي لبعد السفر وقلة الزاد، وإني أسلك عقبة لا أدري إلى أين أهبط منها. هكذا كانوا يتذكرون الموت.
يذكر بعضهم بعضا به. يقال إن أبا العتاهية كتب في سقف بيته حتى إذا اضطجع استلقى رأى ما يذكره. كتب في سقف بيته: أتطمع أن تخلد لا أبا لك؟ أمنت من المنية أن تنالك؟ أما والله إن لها رسولا وأقسم لو أتاك لما أقالك. ترقب حيث كنت مجيء موت يشتت بعد جمعهم عيالك. كأني بالتراب عليك يحثى وبالباقين يقتسمون مالك. وقيل إنه وجد على قبر في الشام أبيات قال قائلها: باتوا على قلل الأجبال تحرسهم غلب الرجال فما أغنتهم القلل. فاستنزلوا بعد عز من معاقلهم وأسكنوا حفرة يا بئس ما نزلوا. ناداهم صارخ من بعد ما دفنوا: أين الأسرة والتيجان والحلل؟ أين الوجوه التي كانت محجبة من دونها تضرب الأستار والكلل؟ فأفصح القبر عنهم حين سألهم: تلك الوجوه عليها الدود تقتتل. قد طالما أكلوا منها وما نعموا فأصبحوا بعد طول الأكل قد أكلوا. قالوا كان عبد الله بن دينار رحمه الله ينشد: أتيت القبور فناديتها فأين المعظم والمحتقر؟ وأين المدل بسلطانه؟ وأين المزكى إذا ما افتخر؟ تساووا جميعا فما مخبر وماتوا جميعا ومات الخبر. تروح وتغدو بنات الثرى فتمحو معالم تلك الصور. فيا سائلي عن أناس مضوا أما لك فيما مضى معتبر. أسأل الله حسن الخاتمة.